سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله والله أكبر. يا رحمن يا الله، يا رحيم يا الله، يا ملك يا الله، يا قدوس يا الله، السلام جل جلاله، المؤمن جل جلاله، المهيمن جل جلاله، العزيز جل جلاله. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله والله أكبر. يا جبار يا الله، يا متكبر يا الله، يا خالق يا الله، يا بارئ يا الله، المصور جل جلاله، الغفار جل جلاله، القهار جل جلاله، الوهاب جل جلاله. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله والله أكبر. هو خالقنا، هو رازقنا، سبحانك ربي ليس لنا سواك. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله والله أكبر. يا رزاق يا الله، يا فتاح يا الله، يا عليم يا الله، يا قابض يا الله، الباسط جل جلاله، الخافض جل جلاله، الرافع جل جلاله، المعز جل جلاله. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله، والحمد لله، لا إله إلا الله والله أكبر. يا معز يا الله، يا سميع يا الله، يا بصير يا الله، يا حكم يا الله، العدل جل جلاله، اللطيف جل جلاله، الخبير جل جلاله، الحليم جل جلاله. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله والله أكبر. الحمد له والشكر له، سبحانك ربي ليس لنا سواك. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله والله أكبر. يا عظيم يا الله، يا غفور
يا الله يا شكور يا الله يا علي يا الله الكبير جل جلاله الحفيظ جل جلاله المقيت جل جلاله الحسيب جل جلاله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر يا جليل يا الله يا كريم يا الله يا رقيب يا الله يا مجيب يا الله الجليل جل جلاله الكريم جل جلاله الرقيب جل جلاله المجيب جل جلاله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر يا رب الكون دعوناك وبأدمعنا قد جئناك رباه أعنا يا سندي لا رب للكون سواك سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر يا واسع يا الله يا حكيم يا الله يا ودود يا الله يا مجيد يا الله الباعث جل جلاله الشهيد جل جلاله الحق جل جلاله الوكيل جل جلاله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر يا قوي يا الله يا متين يا الله يا ولي يا الله يا حميد يا الله المحصي جل جلاله المبدئ جل جلاله المعيد جل جلاله المحيي جل جلاله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر رباه أتيت إلى بابك للست ألوذ إلا بك يا ويلي إن لم تغفر لي فارحمني في يوم حسابك سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر يا مميت يا الله يا حي يا الله يا قيوم يا الله يا واجد يا الله الماجد جل جلاله الواحد جل جلاله الصمد جل جلاله القادر جل جلاله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله
ربي ليس لنا سواك. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله والله أكبر. يا مقتدر يا الله، يا مقدم يا الله، يا مؤخر يا الله، يا أول يا الله، الآخر جل جلاله، الظاهر جل جلاله، الباطن جل جلاله، الوالي جل جلاله. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله والله أكبر. يا متعال يا الله، يا بر يا الله، يا تواب يا الله، يا منتقم يا الله. العفو جل جلاله، الرؤوف جل جلاله، المقسط جل جلاله، الجامع جل جلاله. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله والله أكبر. يا إله الورى كل شيء جرى أنت عالمه، ليس لنا سواك. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله والله أكبر. يا غني يا الله، يا مغني يا الله، يا مانع يا الله، يا ضار يا الله، النافع جل جلاله، النور جل جلاله، الهادي جل جلاله، البديع جل جلاله. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله والله أكبر. يا باقي يا الله، يا وارث يا الله، يا رشيد يا الله، يا صبور يا الله.